السلام عليكم. هو عشان الفستق غالي والمكسرات كلها بقت مولعة وأسعارها فلكية مش هنعمل حلويات؟ تعالي هنعمل النهاردة الفستق بتاع الغلابة، أو اللي هو الفستق الكذاب، ومن غير بسلة ومن غير مكسبات طعم ولا أي حاجة. هنعمله بأبسط طريقة وبأقل المكونات وبحاجات متوفرة وفي متناول الكل. تعالي نقول بسم الله ونجيب شوية فول سوداني ويكون ني مش متحمص. طيب هنعمله ازاي؟ هنعمله بخطوتين، هنفرم وهنلون بس كده. طيب نفرم الاول ولا نلون الاول؟ هقولك دلوقتي مميزات دي ومميزات دي. الاول انا بفضل ان احنا نفرمه وبعدين نلونه، عشان سبب مهم جدا، ان انت لو لونتيه الاول هيعمل لون في الكبه بتاعتك وهيبقى صعب ان انت تطلعيه بعد كده وتبقى الكبه لونها غامق ومش لطيف. عشان كده بنفضل ان احنا نفرمه. تاني سبب كمان ان انت لما تفرميه وبعدين تلونيه هيتلون كله وهيديكي نفس درجة الفستق الحقيقي. لكن لو لونتي الاول وبعدين فرمتي فهيبقى فيه اجزاء متلونة واجزاء بيضة، وده مش هيكون لونه زي الطبيعي بالظبط. ودرجة الفرم برضو دي ترجع لك، عايزاه ناعم قوي، عايزاه مجروش يعني مكسر شوية، زي برضو ما تحبي. بعد كده بنجيب لون طعام صحي وده بيتباع عند اي عطار. بتحطي منه شوية مش كتير، نقطة صغيرة، وبعدين تبدأي تقلبيه كويس قوي بالمعلقة، وممكن كمان بإيديكي، ولو بإيديكي أحسن لأنه هتلاقيه اللون يتداخل فيه كويس قوي ويتشرب اللون ده. لو عجبك اللون كده خلاص كده تمام. ما عجبكيش حسيتي ان هو فاتح شويه تقدري تزودي برضو نقطه كمان وتعمليه جامد بايديكي. دلوقتي بقى خلاص كده اللون بالنسبه لي كان تمام، وهو برضو كده شبه الطبيعي بالظبط، شبه الفستق اللي احنا عاوزينه. عشان بقى اللون يتماسك فيه اكتر بتجيبي صاج او صينيه وتفرديه عليه وتدخليه الفرن، بس فرن يكون ساخن الاول على درجة حرارة 180. هياخد بالظبط 5 دقايق مش اكتر من كده على على الرف. هتدخليه وكل شوية تقلبيه جوه الفرن، واول ما تخرجيه بتسيبيه بقى يبرد خالص، وبعدين تشيليه في بطرمان، تشيليه في علبة، تشيليه زي ما انت عاوزة. وده بقى كان شكل ولون الفستق الطبيعي. دلوقتي بقى لو عجبك الفيديو وعجبتك الطريقة ما تنسيش تعملي لايك للفيديو واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتيش، واستعملي بقى الفستق الكذاب أو فستق الغلابة في كل وصفاتك، وما تخليش حد يطمع فيكي ولا حد يستغلك. وألف هنا على قلبكم، ودمتم في أمان الله وحفظه إن شاء الله.